عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جزائريين. أني نقول لكم باللي الفريق الوطني حاليا هذا الوقت، هاد الساعة بالذات، راهم في l'hôtel، داروا un entraînement خفيف ظريف en vue de la rencontre prochaine في la Coupe du Monde. Donc بزاف ما امنونيش وقالوا لي خلاص ومنا، وانا نقول لكم اقسم بالله، اقسم بالله، اقسم بالله العلي العظيم غير l'équipe nationale راهي داخله تلعب، l'équipe nationale راهي داخله تلعب. هذا وين اتصلوا بيا زوج من الفريق الوطني بعد ما صلاو، juste من بعد ما صلاو، سليماني ومحرز، واكدوا لي باللي راهم en forme وباللي ان شاء الله باذن الله سننتصر في ثلاث المقابلات، ومن بعدها بدون شك راح يجوزوا كل المراحل وينالوا كأس العالم هذا. أقسم بالله العلي العظيم، أقسم بالله العلي العظيم، أقسم بالله العلي العظيم باللي رانا رايحين نفوزوا بهذا كأس العالم بدون شك. تحيا الجزائر وتحيا فلسطين، ونتمنى العلام تاع فلسطين يرفرف. نحيونا حتى معليش نحيو العلام تاع الجزائر وديروا لنا برك تاع فلسطين. خاوتنا في فلسطين عرب ومسلمون كما احنا، وان شاء الله نفوزوا بربي، كلش بربي، كاش حتى حاجه بلا ربي، اراده الله وثم اراده الله. نشكركم جزيل الشكر ونعطيكم لقاء، نواسيكم un autre direct غدوه باش نعطيكم de plus amples informations على واش راه صاري في قطر. شكرا جزيلا، تحيا فلسطين اولا وتحيا الجزائر.